السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا بكم في قناة منوعات مغربية مفيدة. تربية الأطفال فن تستطيع كل أم إتقانه، فعندما أقول فن يعني شيء أستمتع بعمله. البعض منكم في هذه اللحظة سيستغرب عند سماع هذه الجملة، وأنا أتفهم هذا لأنني أم، وأعرف أن التربية مسؤولية وتتطلب جهدا والكثير من الصبر. ولكن هل جربنا تبسيط الأمور؟ كما نقول بالإنجليزية take it easy، يعني لا نأخذ الأمور بجدية مبالغ فيها، فأطفالنا نعمة من الله. استمتعي بأمومتك، استمتعي بكل المراحل الجميلة التي يمر بها أطفالك وتعلمي معهم. أستغرب أحيانا من نفسي وأقول هل أريدهم أن يدرسوا طوال اليوم ولا يتكلموا أو يتحركوا حتى أكون أنا راضية عنهم؟ فعلا، فالخطأ الذي نرتكبه في حق أنفسنا هو بناء ذلك الجدار الطويل والعريض الذي نسميه المثالية، وعدم الوقوع في الخطأ ولا مجال للاعتذار، فنحن أمهات ونتحصن بهذا الجدار ضد أطفالنا. غريب، أليس كذلك؟ الله سبحانه وتعالى رفع عن الأطفال قلم التكليف، ونحن لم نفعل ذلك. لا نريدهم أن يخطئوا ولا نريدهم أن يلعبوا أو يتخاصموا أو حتى أن يعبروا عن مشاعرهم. المطلوب منهم الامتثال لأوامرنا فقط وعدم إزعاجنا، فنحن نهتم بملابسهم وأكلهم وصحتهم ونومهم. أبشرك بأن كل هذه الأمور تسمى رعاية، وأي شخص يستطيع القيام بها من أجلهم، ولكن أنا كأم من واجبي الاهتمام بدينهم وأخلاقهم وتعليمهم مهارات تفيدهم في حياتهم، فهذا ما يسمى بالتربية. الباقي يعني الرعاية سأقوم به عن طيب خاطر إلى أن يصبحوا قادرين على رعاية أنفسهم. لذلك في اللحظة التي تفرقين فيها بين مفهوم الرعاية ومفهوم التربية ستتضح لك الصورة، وستبدأين في التركيز على النقط المهمة. إذن أول نقطة ستشتغلين عليها هي أن تعتني بنفسك وتكوني أما مطمئنة وسعيدة. ظروفك يجب أن تتأقلمي معها وتتعاملي مع أي مشكل أو تحدي بهدوء تام، فهذا سينعكس على أسرتك بالإيجاب. في كل صباح عندما تستيقظين قرري أن تكوني هادئة بالتركيز على تنفسك، وكما ذكرت في مواضيع سابقة اعتمدي على التأمل كعادة صباحية. صدقيني ستتحسن نفسيتك شيئا فشيئا. ثاني خطوة، أكثري من عناق أطفالك ولا تنتظري حتى يقوموا بعمل جيد لكي تحتضنيهم، فيصبح العناق بهذه الطريقة مكافأة لا غير. فاحتضان الطفل وتقبيله ليس له علاقة بالدلال الزائد، بل بالعكس، فهو يساعد في إشباع الاحتياجات العاطفية للأطفال. وتذكري أنه إذا لم تجالسيهم جالسهم غيرك، وإذا لم تصاحبيهم صاحبهم غيرك، فالطفل مجبول على التعلق بمن أحسن إليه. لذلك عانقي أطفالك وقبليهم وناديهم بأحب الأسماء إليهم، ولا تجعلي علاقتك معهم محصورة فقط في إعطاء التعليمات والمحاسبة. النقطة الثالثة، وضع جدول تشجيعي لأطفالك، فالأطفال بصفة عامة يميلون إلى الرتابة وتكرار الأشياء، لهذا من المهم خلق روتين خاص بهم ليرتبوا أولوياتهم منذ الصغر ويمارسون عادات يومية سليمة، لكي لا يقضون بقية عمرهم وهم يحاولون تنظيم وقتهم واكتساب عادات جديدة. كوني أنت السباقة لتربيتهم على النظام والتركيز على صفاتهم الإيجابية. بالنسبة للجدول، هذا مثال توضيحي فقط، وأنت اختاري ما يناسب عمر أطفالك والمكافأة التي ستحفزهم على ملء الخانات بالنجوم أو العلامات الجيدة. في آخر الأسبوع قدمي جائزة مناسبة لكل من جمع أكبر عدد من النجوم،
فالفكرة من هذا الجدول هو خلق روتين وتعلم الانضباط وتحقيق الأهداف. النقطة الرابعة: عندما ترغبين في تغيير سلوك خاطئ لطفلك، لا تشعري في البداية بالإحباط والاستسلام، فالسلوك الخاطئ مستحيل أن يتغير بين ليلة وضحاها أو بلمسة من عصا سحرية، بل سيتطلب الأمر القليل من الجهد والصبر والتشجيع وخطوات محددة، وهي كالتالي: أولاً، حددي السلوك غير المرغوب فيه. ثانياً، تحدثي مع طفلك حول ما تريدينه وعلميه كيف يحقق ذلك. ثالثاً، اشكري طفلك على سلوكه الجيد وامدحي صفاته. رابعاً، استمري في مدح هذا السلوك حتى يصبح عادة. خامساً، لا تذكريه بأخطاء الماضي لكي لا يصاب بالإحباط، واجتنبي استعمال العنف، فعندما تردين على صراخ طفلك وعناده بالصراخ، سيتعلم بهذه الطريقة أن الصراخ هو الوسيلة الوحيدة للنقاش. إذن ما العمل؟ لابد أن تعلمي أطفالك التعبير عن مشاعرهم واحتياجاتهم بالحوار والأخذ والعطاء في الكلام. خامس نقطة: الكثير منا يعاني مع أطفاله عندما يعلمهم الصلاة، فنراهم يلتزمون بها في حضورنا، وعندما نغيب عنهم يتهربون منها. هناك سببان: السبب الأول هو أننا نعلمهم شكل وطريقة العبادة، ولم نهتم بقلب وروح هذه العبادة، بمعنى أن الأبناء يعرفون كيف يتوضؤون ويعرفون كيف يصلون، ولكن لا يعرفون لمن يصلون، لا يعرفون ربهم ولا يعرفون صفاته وأسماءه وقدرته سبحانه وتعالى. فالواجب منا قبل تعليمهم طريقة الصلاة أن تعرفيهم بالله وتحبيبهم فيه، بالتحدث عن النعم المحيطة بنا والمعجزات التي خلقها. والسبب الثاني لعدم التزامهم بالصلاة هو قلة صبرنا، فحينما وصى أفضل مربي عرفته البشرية وهو النبي صلى الله عليه وسلم بتعليم الأبناء الصلاة من 7 سنوات إلى 10، وهذا دليل واضح على أهمية التدرج والتدريب والتكرار. وضعي سطرا تحت كلمة التكرار، لأن التربية تحتاج وقتا ومتابعة وتكرار، فلا تملي من المحاولات المستمرة. النقطة السادسة: عند تعاملك مع أخطاء طفلك لا تأخذي الأمور بصورة شخصية، فمثلا إذا كان عنيد تعتقدين بأنه يعاندك ضدا فيك، وهو يريد فقط أن يكون له رأي خاصا به. عندما يصرخ تعتقدين أنه لا يحترمك، ولكنه لا يجيد التعبير عن مشاعره بالكلام. عندما يحدث فوضى ترين أنه يزعجك، وهو في الحقيقة يلعب فقط. لذلك لا تأخذي الأمور بجدية، وإياك أن تضربيه، لأن الطفل بهذا الأسلوب يقتنع بأنك لا تحبينه بل تكرهينه، فيشعر بالفزع وانعدام الأمان والطمأنينة، لأن الإنسان التي يفترض بها أن تحميه وتشعره بالأمان فقدت أعصابها. الحل هو أن تضبطي أعصابك. لا يعني هذا أنك راضية عن سلوك طفلك، ولكن لأنك تعرفين بأن العنف والصراخ لن يأتي بنتيجة. تحدثي معه وافهمي نفسيته، ستتفاجئين بمدى عمق أحاسيسه. ساعديه على تعلم السلوك اللائق، وتحدثي عن شعورك بدلا من محاسبته ولومه. فمثلا إذا لم يرتب سريره لا تقولي له أنت كسول وفوضوي، بل قولي له أتضايق كثيرا عندما أجد الغرفة غير مرتبة. فالحديث عن المشاعر يلفت انتباه الأبناء عن آثار أفعالهم عليك. النقطة السابعة: ابتعدي عن كثرة النواهي والأوامر طوال الوقت، فعندما يسمعك طفلك تكررين عبارات مثل لا تفعل، لا ترمي، لا تصرخ، سيقابلك بالعناد وتكرار الخطأ. كوني ذكية في تعاملك معه، بمعنى ركزي على السلوك الخطأ، وفي نفس الوقت ركزي على صفة إيجابية في طفلك. مثلا قولي له أنت ولد مؤدب،
تكلم بصوت منخفض بدلا من الصراخ. أو الماء الذي بيدك للشرب، إذا أردت أن تلعب لنذهب إلى حوض الاستحمام. ونفس الأسلوب كرريه في مواقف مختلفة لتعزيز ثقته في نفسه. فإن عاد من المدرسة أخبريه بأن البيت أصبح أكثر جمالا عندما جاء. هكذا سيشعر بقيمته وتقديره لذاته. اعطي طفلك نفس عبارات المدح والمجاملة التي قد تمنحيها لغريب. عامليه بأدب وانتبهي له عندما يتحدث. تعاملي معه باحترام كي يحترمك، فعلاقتك بأبنائك هي أساس علاقتهم بالآخرين. النقطة الثامنة: ازرعي في أبنائك بذور الإحسان والتسامح والأخلاق الطيبة. اطلبي من أبنائك قبل نومهم أن يناجوا الله في خلوتهم وسرهم، ويطلبوا كل ما يريدون لكي يظلوا متصلين دوما بالله، ويقتنعون بأنه قريب مجيب وعلى كل شيء قدير. دربي أبنائك على الاستئذان والسلام عندما يدخلون البيت، فهذا يزيد في بركة البيت وأهله. عوديهم على الأذكار، وعند ذهابهم مثلا للمدرسة أعطهم قطعة كيك إضافية لكي يقدموها لزملائهم إذا نسوا إحضار وجبتهم، وبهذا سيتعلمون معنى الإحسان، وهكذا دواليه. النقطة التاسعة: اتفقي أنت وزوجك على وضع قواعد خاصة بالبيت. اشرحيها لأطفالك بالتفصيل، وعرفيهم بالعقاب الذي ستطبقينه إذا خالفوا هذه القواعد، كحرمانهم من لعبتهم المفضلة لمدة يومين، أو جعلهم ينظفون ما أحدثوه من فوضى. واجعلي من نفسك قدوة يحتذى بها، واتبعي القوانين أنت أيضا، لأنك إذا تركت أطفالك يعملون ما يشاءون دون ضوابط سيتجرؤون على كل نظام موضوع، سواء كان في البيت أو المدرسة أو المجتمع. سأحاول ترك بعض نماذج من هذه القواعد في صندوق الوصف. وكآخر نقطة، رغم أن الموضوع متشعب و10 دقائق لا تكفي، أريد أن أقول فقط أن الأمومة ليست مسابقة لنرى من ستبهرنا بمهارات أطفالها ومدى ترتيب بيتها وتنوع أطباقها، أو العكس، ليست بمن تضحي أكثر وتسهر الليالي لتقول لأبنائها بعد 20 سنة بأنها أفنت عمرها من أجلهم. الأمومة هي أن تبدأي بالاستمتاع بحياتك أكثر مع أبنائك، تلعبي معهم، تتنزهي معهم، تكتشفي أشياء جديدة، وتغيري للأفضل حتى يتغير أبناؤك للأفضل. دمتم سالمين.